قبل ما تخرجوا ما تنسوش تابوناو في la chaîne YouTube، تنسوش ديروا j'aime. الو، ايه لا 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 لا، كون مهني سيدي. المبلغ اللي اتفقنا عليه انا جايبه، انا جاي. اياه قول لي الوريقات ديال الصفقة واجدين؟ مزيان مزيان، والى اللقاء. الله يخليك يا سيدي، الله يخليك يا سيدي، لما شوف من حالي وديني في طريقك للمدينة. عافاك يا سيدي. مالك ياك لاباس؟ ما عندي ما نقول لك، شي ولاد تكرفصوا عليا وجابوني لهاد الخلا ورماوني وهربوا عليا. الله يسهل عليك يا سيدي لما شوف كي تعمل معايا. لا حول ولا قوة. طلع بنتي طلع. تحرك انت الكراس. سمعتي اش قال؟ ما تاذيونيش. الله يرضي عليك يا ولدي، الا ما نقدني من هاد الورثة انا مزوق فيك. الله يرحم والديك. الورثة شنو؟ اشي قطعت عيا خويا، راه داو لي السيارة دابا وداو لي كلشي ديالي. لا مشاو حبيبي مشاو. فين بغيتي نديك عند البوليس دابا ولا؟ لا خويا ديني لداري، انا مزوق فيك. الله يرحم الوالدين. من هاد الجهة. الله يرحم الوالدين. الله الله الله. تعطل معايا. لا اسمح لي مزروب شوية، عندي شي شغل. الله يخليك اعملها. لا والله الا غير اسمح لي. على سلامتك. الله يسلمك. سمك الله. خالد. مشرفين السي خالد. هذه carte visite ديالي، الا حتجتيني في اي حاجة مرحبا بك، وشكرا الف شكر. بارك الله فيك. على سلامتك. الله يسلمك. اسمح لي. فين تعطلت يا جمل؟ من الصباح وانا كنتسناك. وقعت لي شي حاجة في الطريق. بشكال اصاحبي، شنو هي هاد الحاجة؟ طلع ونعاود. طلع. جاي عندك ما عليا ما بيا. وقفني واحد الراجل. مالكم على التعطيله ياك لاباس؟ اسمح لنا الشاف، غير شي شغل. شي شغل؟ هادي ديوها لهذاك خينا المعلوم، وما تعطيوها له تيعطيكم الفلوس. مفهوم؟ مفهوم الشاف. وعندكم البوليس ولا شي brigade، وإلا لقيتو الدنيا خايبة تما رجعوا فحالكم في البلاصة. غير كون هاني يا المعلم. قولوا لهذاك خينا باللي السلعة راها نقية وباقيه جديدة. متفقين؟ يلا مع السلامة. مع السلامة. اجي بلاتي بلاتي بلاتي. ايوا شي تما كنكملوا فيها. تنفس. اجي معايا. تفضل. شكرا. ايوا دكتورة، دابا كلشي مزيان الحمد لله، ولكن كما قلت لك خاص ضروري شي عملية صغيرة ديال القلب باش الامور ما تزيدش تعقد. ايوا ما كذبش عليك، انا العمليات كلهم كيخلعوني وخصوصا ديال القلب. ما عندك مناش تخاف، انا غنعطيك واحد الدواء اخر تزيدو على داك الدواء اللي كتاخذ، ولا حسيتي باي حاجة عيط ليا. اكيد. تفضل. صباح الخير ماما. صباح الخير وليدي. كيف بقيتي؟ شوي. بركة عليك ما تمسري على الصابون على الصباح. حوش خوتك وليدي. خالد عندك نسى وليدي الدو ما تجيبوش لي معاك. نساك الموت ماما. الله يرضي عليك وليدي. هاكي هادو باش تقضي هاك. الله يرضي عليك وليدي. وما تعطليش الله يرضي عليك. واخا وليدي الله يرضي عليك. خويا خالد عطاني شوية ديال الفلوس. شوية ديال الفلوس لاش؟ بغيت نشري دفتر والستيلو. عاوتاني؟ لا عندك اخويا راهي كتكذب عليك، راه شراتهم البارح. وانت البلا ما عندك ما دير، مقابله غير هي. هاك خذي اللي خاصك واللي بقى قسمي مع خوتك. شكرا خويا خالد. قرا مزيان ما يرضيك. ايه حيد هذاك الشيء وخذ الكتاب. شنو البارتيه؟ حيد بغيت نقولها له. قولها. قلت لك السي عدنان من ديك الليلة ما بقيتش شفتو ولا ظهر له اثر. وزعما هذا الولد غادي يقدر يقوم بالمهمه ولا غادي يفشل بحال الاخرين؟ ما نظنش، واخا شفتو مرة واحدة بان لي بين ولد الناس وقف ويقدر على هذه المهمة. ولكن شفتك ما خديتيش العنوان ديالو، وكيفاش غادي دير باش تلقاه؟ عطيتو carte visite ديالي على امل يتصل بيا. قول لي الصفقة ديالنا مالها؟ اشنو درنا فيها؟ بحال ديما 50-50. مزيان، غادي نقوم انا بالاجراءات مع دوك الناس وغادي نرد عليك الخبار باللي كاين. وعليه. مع السلامة. وعليكم السلام. وعليكم. افشكاله هاجم ومصيبه وقعت. ما تقولش لي خرخبوا على المعلم. ماشي هو اللي تشد، جمو. هي تا واخا بالي وصافي. شكون عارف، ولكن راه صيفط لنا واحد الماركة قال لك نحبسوا ونحضيو راسنا. ما نخبيش عليك يا جمو، انا راني خايف غنهرب ونخوي ال secteur. فين تهرب؟ يطيحوا عليك واخا تكون في اخر الدنيا. شوف معزة، خلينا عاديين، ها بحال ما وقع والو، واللي مكتب علينا غادي يشوفها. افشكال جمي، انت كي درتي لك بروديه الدم، انت اللي ما عمرك شديتي في الحبس هانيوس، وانا اللي ديما داخل خارج جالس كنقفقف. وعزه انت بعدك ركبتي يا رعده. شوف قلت لك بحال ما كاين والو، خذ قهوتك شربها ونمشيو للجوطيه ندبروا على روسنا. يلا برك. افشكال وعزه. شوف S'il vous plaît. Oui. Monsieur عمر شرقاوي. كيعرفك؟ قول له خالد. تفضل. سي عمر، واحد السيد سميتو خالد بغا يشوفك. خالد؟ Un jeune؟ Oui, un jeune. دخلوا دخلوا. تفضل السي خالد. ميرسي. مرحبا مرحبا سي خالد، اهلا وسهلا. تفضل تفضل. ميرسي. مرحبا. Ça va؟ الحمد لله. مرحبا بسي خالد. Au fait اش درتي انت في الخدمة؟ سي عمر ما خدامش، هذاك الشيء علاش بغيت نستغل الفرصة ونطلب منك bien sûr si c'est possible انه تشوف ليا شي حاجة هنايا كيف ما كانت. قري شي شوية. الإجازة في الحقوق. شنو ظهر لك تقوم لي بواحد المهمة خاصة؟ مهمة خاصة؟ بحالاش؟ اسمح لي واحد الدقيقة الله يرضي عليك. ألو كريمة. نعم السي عمر. شوف إلا سول فيها شي حد أنا ما كاينش نهائيا. OK. واخا سيدي واخا. نهضر هذاك ال dossier اللي طلبت منك اليوم واش وجد ولا مازال؟ انا خدامه فيه. تلقي راسك راه اليوم ما تخرج من هنا تتسالي. واخا سيدي. عندك الحسابات فين وصل؟ لا بس سيدي كلشي يكون واجد اليوم ان شاء الله. تلقي راسك راه c'est urgent هذاك الشيء خصو اليوم يرجع للمدير. Bonjour, de la part de qui? Je suis désolée, monsieur Omar est en conférence à l'extérieur. Merci. ايوا اش ظهر لك اسيدي في هذه المهمة؟ تقدر عليها؟ بصراحة السي عمر بات لي صعيبة، ولكن غادي نعمل كل ما في جهدي. شوف ما تضرب حسب المصاريف، ونزيدك الا نجحتي فيها راك ضمنتي مستقبلك. سي عمر واش ممكن انني ندي معايا واحد الصديق ديالي يعاونني؟ الا كان ثقة انا ما عندي مانع. علاه ما قلتي ليش يا جمي؟ منين دبرت على هاد الحديدة؟ عطا لي السي عمر باش نقوموا ليه بالغرض ديالو. حديده واعرة والله الا كنت رافد الهم التسخسيخ ديال الكيران. باش تعرف باللي السيد ناوي المعقول. غنتماسق يا جمي. علاش تعاديني تهجرني وتخليني صامي خالية؟ صامي خالية صامي. راسك لا يفوز بك القمانية لي. حادة حادة، جيب لي ساعة أخرى واجي. إلا سلكنا هاد السلعة هادي غادي نكونوا بخير. ايوا والله يسلك الجرة على خير. مال فمك خاسر، كتخرجي غير الهضرة مزعلكه واللي كتخلع. الله يسلك الجرة على خير. زعما كلشي يدوز بخير وعلى خير. الله يخليك نسولك، زنقة العيون عرفتي فين جات؟ تنعرفها. علاش تتسول؟ واحد السيد كيقولوا ليه على القرع. على القرع؟ لا لا خاي ما تنعرفوش. مال هذا؟ ورا لي شي قطيب ديال 50 درهم. ها هذا راه ما كاملش هذا كاع قطيب وماشي شي كمايات. بغيتيها وادك ما بغيتيهاش هاك فلوسك. البويس لعب حابة وسطلا ما كايناش. حنا شي قلبوا على باك. على بانا؟ سي با ياك لاباس؟ دوي راه صحاب الحال جايين. ويلي هادو شمو ريحتنا. يلا جمعوا عليا هادشي، جمع عليا هادشي. حدا نعم سمعي، لا سولوك عليا قول انا مصابر. اجي وتبتي بلا تقفقيف. غير سير تخبى، انا عارفه اش ندير. وضق. أمو حلوش كاين شي حد؟ الشرجم محلول. اش بغيت سيدي؟ كاين علال؟ لا سيدي. شكون انت يا بعدا؟ انا مراته. وشكون نتوما سيدي؟ واخا نزلح لينا الباب بعدا باش تعرفي شكون هو الاول. كاين علال؟ لا سيدي، علال مسافر شحال هادي وهو مخليني انا والدراري بلا ماكله. هرب علينا الله يتبعو البلا. علاش شكون نتوما اللي كتسولوا عليه؟ حنا صحابو. كيتعاون معنا. صحابو؟ انا فين عرفتوه؟ شكون اللي ما كيعرفش علال الحرج السمسار؟ نتوما كتسولوا على علال الحرج السمسار. هو هذاك. ايوا سيدي هذاك راه باع لينا الدار شحال هادي ومشى من هنايا. فين مشى؟ ما عرفتش بالحق. سولوا عليه داك الحجام اللي في راس الزنقة، ربما يقدر يفيدكم شي حاجة. واخا سمحي لينا. علال، حمد، افينكم؟ خرجوا راه مشاو. فينكم؟ واش هذا كيضحك لي ماك؟ سمحوا لي كثرت الخلعة كضحك. السلام عليكم. وعليكم السلام. واحد دقيقة الله يخليك، بغينا نسولوك على السمسار، على الحرش السمسار. شكون نتوما اللي كتسولوا على علال الحرش السمسار؟ انا ولد عمو، هذه مده وانا في الخارج وعاد جيت وبغيت نشوف. ايوا علال سيدي الحرش شحال هادي باش رحل من هنايا، ولكن شي واحد شافو في قنيطره في شي قهوة شراها تمايا. قهوة في قنيطره؟ اييه. الله يرحم الوالدين، ممكن تقول لنا السمية ديالها؟ بلاتي الله يثبتنا على الشهادة. سميتها قهوة النزاهة. ربي يخليك. ما كاين باس، الله يخليك. الا شتيه سلم عليه، قول له صاحبك التهامي الحجام كيسلم عليك. اسي تهامي، اسي تهامي، ديتيها في الهضرة وخليتيني. والله الا نسيت. كيف يا قنيطرة فكرتني في واحد الولد سميتو جمال، كان عشيري في الحبس. هو ولد هنا؟ ولد قنيطرة، الله يعمرها دار. كان ديما مسكين كيقول لي الا جابتك الظروف في قنيطرة دوز عندي. شوف اجمل، الا سالينا ندوزو نشوفو واخا، الا بقى عندنا الوقت. مرحبا بالبنات، نهار كبير هذا. بارك الله فيك. الحاج عسلامة. السلام عليكم. وعليكم السلام. مرحبا، نهار كبير هذا، مرحبا بكم. ايوا انا عندي كلمة على الباسبورات ديالكم، راه فيهم الفيزا، وان شاء الله من هنا للخارج كورسة. السي عبد السلام، وهذا الشيء زعما مضمون؟ على حنا كنلعبوا، ماشي نتوما الاولين ولا الاخرين اللي غادي نصيفطوهم. شحال وحده صيفطناها ومشات وخدمات، ومن اللي رجعات اش من طوموبيل هادي واش من فلوس ما تكونوا نتوما ان شاء الله. ان شاء الله. وفاش كيخدموا البنات تما؟ كل وحده وفاش خدمت، كاين اللي خدمات في الديور مربيه، وكاين اللي خدمات في الريستورات في la cuisine. وما يمكنناش نعرفوا من دابا فاش غادي نخدموا؟ لا لا الحبيبة والله ما عارفه، ملي غادي توصلوا عندهم هما اللي غادي يفرقوكم حسب الخدامين اللي عندهم. ولا وصلنا لتما اش غادي نديروا؟ عسلام. شوف لاله، ملي غتوصلوا ان شاء الله لتما للمطار غادي تلقاو صحابنا كيتسناوكم وغادي يدوكم للخدمة. هايا واحد القضية نقولها لكم، الوريقات ديال الطيارة راه ما نعطيوها لكم حتى يعيطوا لنا هما يقولوا لنا وقتاش ديروا ال départ. متفقين؟ ولكن السي عبد السلام راه ما عطيتوناش ال contrat ديال الخدمة. شوف يا لاله، الخارج راه واعر، وحنا اتفقنا مع صحابنا تما باش حنا نديروا لكم الفيزا touriste، وملي غتوصلوا تما هما غادي يبدلوا لكم الوراق. واش فهمتي؟ ايوا انت بعدا واحد الحسيبه كنسالهم لك، فين هي؟ مليون اللي باقي ليا ها هي. اري هذا. Dites-moi s'il vous plaît, quel travail nous allons faire là-bas? Hein? Quel travail nous allons faire là-bas? Et après madame, après. امضرا والو، وتقول واش عارف هاد القهوة هادي يا صاحبي؟ وعندك غير هذاك الحجام يكون غلط في التسمية. الله اعلم. المهم راه شفتي شحال من قهوة دخلنا. شوف يلا اخويا نمشيو لشي قهوة نرتاحوا شوية ومن بعد نقلبوا. اللي داخل يشد الارض اجي نبركوني تما. لا لا لا، شي قهوة مفوهه وفيها القوق. نص نص، الله يحفظك. الشريف شي لعيبة الله يحفظك. قول يا سيدي، ما عرفتيش فين جات قهوة النزاهة؟ الشريف علاش كضحك؟ كنضحك على القهوة اللي سولتيني عليها، وهذه هي قهوة النزاهة سيدي مولاي الشريف، راكم تما جالسين فيها. ولكن هذه مكتوب عليها قهوة النخيل. حيت كانوا مواليها صلحوها وما كتبوش على ذاك الاسم ديالها. وشنو سميت مراد القهوة؟ خير لا عليا انا ما كنعرفوش، ما عندي معلومات عليه. الله يخليك سيدي. الله يعاونك. قول يا خويا، شنو سميت مراد؟ ما نعرف شي حاجة. علاش كتسول؟ بغينا في شي غلط. كيجي لهنا مرة. واش غادي يجي ولا لا؟ واش نقول لك؟ ما نعرف. انا لا نصبروا شهر ولا شهرين، المهم شي وحده اللي تكون ثقة وما تفضحناش. ها؟ الا لا غير امري، ما يكون غير خاطرك. ايه؟ لا لا لا، انا غنصيفط لك ديك البركة. غير تهناي مع راسك وكوني على خاطر خاطرك. وهو هذا، الله يهنيك. بسلامه. بسلام. شتات خيتنا كثرت معاك الهضرة. هادي لاله راه بغات تصيفطي اللي كان. عافاك حسبي معايا، رانا كندوخ. حسب معاك؟ ايه كدوخ. ايه والله الا كندوخ والله. بصح كدوخ. غير ملي كتهضر معاك هاديك خيتنا كدوخ. ايه ماشي غير كدوخ، كتلف. لاله السعديه، الغزالة السعديه، بعد مني. وغير شوفي فيا، دخلت عليك بالله ما شوفي فيا، ما عيطتي لياش الحاج. اش كاين عاوتاني؟ الو، اش كاين وجه الناس؟ شكون جوج كيسولوا عليا وما قالولكش علاش؟ شوف اللي كيسول عليا انا مسافرة ما غنجيش، صافي؟ ايوا تبعهم شوفهم فين غاديين ورد عليا الخبر. هي نعم، واخا نعم اسيدي. سلام. اسمحوا لي، معلم راه ما غاديش يجي حيت مسافر. انت يرجع من السفر ديالو؟ ما نعرف. كتعرف دارو؟ دارو؟ لا ما كنعرفهاش حيت انا غير خدام. واخا بعزة، نمشيو نشدو شي اوتيل نحطو حويجاتنا ونرتاحو، وفي الليل نخرجو نسهرو شوية. كتبي لهم، قول لهم باللي البنات واجدين، يعلمونا النهار اللي غادي يقلعوا فيه. انا كتبتها. الحاج هما جاوبوا. اش قالوا؟ قالك البنات ياخذوا الطيارة ديال الصباح باش هما يتلقاو ليهم تما. مزيان. اسمحي لي. شكون؟ النمس. اش كاين عاوتاني؟ اسمع، ملي تسمع ليهم شي حاجة ولا تشوف شي حاجة علمني يا مسخوط الوالدين. الله يهنيك. صافي الله يهنيك. الحاج مالك؟ ياك ما عاوتاني دوك الجوج؟ هادوك الجوج دوخوا لي الدماغ. اجي علاش اللي ما تمشيش تقابل معاهم وتفاهم معاهم وتعرفوا ما شنو بغاو؟ كيفاش؟ هما كيقلبوا عليا، غادي نمشي لعندهم برجلي ونقول لهم انا جيت عندكم. والله يهديك. ياك سميتك قلبتيها وحتى la carte مزورها باش غادي يعرفوا انك البزنس الهربان غادي يطيح عليهم من السما. شوف لاله، هادوك راه واخا تبدل جلدك وتغير وجهك يقلعوك. سوليني انا اللي مدوز معاهم الحروب. الحاج ياك حنا دابا جمعنا الفلوس، اجي علاش اللي ما نبدلوش الحرفة ونقلبوا على شي حرفه شريفه؟ نبدلوا الحرفة؟ ايوا وهذا الخير والخمير اللي عايشه فيه انت وعائلتك نسيتيه؟ شوف هاد السعديه ما باقيش جبدي لي هذا الموضوع نهائيا. ايوا مزيان نبدلوا الحرفة، مزيان عليا. خليل، شفتي هذوك الجوج ديال القوقات ملي دخلوا هما كيشوفوا فينا. اجي كتعرفوهم؟ لا ما عمري شفتهم. اش دار لك؟ نعرضوا عليهم زعما بغيتي ديرها؟ وعلاش لا؟ ياك الحبة موجودة، نديفوا لو مع راسنا. زعما يلا سير. نمشي؟ كنحشم. نوض نوض انت، الله يحفظك الله يحفظك لما تنوض، الله يحفظك الله يحفظك. هلا نوض يا صاحبي. Bonsoir. Bonsoir. راكم بوحدكم؟ علاش زعما هاد السؤال؟ لا غير قلنا انا وصاحبي بوحدنا وانتم بوحدكم نعرضوا عليكم تعشاو معنا. زعما لابد من العراضه؟ الا قبلتوا علينا. D'accord, pourquoi pas. واخا خير. سميتي خالد، صاحبي بوعزة. وانا سميتي سلوى، وهذه صاحبتي لطيفة. متشرفين. يحفظكم. خالد فقتي. صباح الخير. صباح الخير. شنو كديري؟ كريسيتيني؟ بالحرام اخويا، انت قلبت الجاكيطه ديالك الا كريسيتك. شنو مخبيه وراك؟ ما مخبيه مورايا والو، شنو نخبي مورايا؟ اش كديري ب la carte ديالي؟ لا والو، بغيت غير. اش كديري بهادي؟ اش كديري بها؟ ما كندير بها والو، بغيت غير. شوفي تكلمي تقولي علاش بغيتي la carte ديالي ولا نصفيها لك. ما خديتها على والو، تقبيه ما خديتها على والو. تكلمي. قصحتيني، طلق مني انا غادي نقول لك. تكلمي بعدا هي الاولى. قصحتيني غير بالله. هضري هضري. معلم والنمس هما اللي قالوا لي شوفها. علاش تشوفيها؟ تكلمي باش نعرف شنو سميتك ومن اين بلاد نتايا واش كتخدم. صافي وثق مني دابا. شكون هاد المعلم والنمس ديالك؟ واش كيدير؟ غتطلق مني قصحتي عليه وغادي نكمل لك الهضرة. إلا كان عبد السلام القرع هو مول القهوة، علاش سمسار شكون هو؟ والله ما عرفت، أنا بعدا كنعرفو غير بديك السمية، ما عدا إلا كنبدل سميتو الله أعلم، ما عرف. ما كتعرفيش فين كيسكن هذا عبد السلام؟ ما نقدرش نقول لك فين، ما عرفتش، حيتاش les endroits اللي كيتردد عليهم هما les boîtes وديك ال restaurant اللي تلاقينا فيها. Oui c'est ça. D'accord. كيفاش ما عارف والو؟ دابا انا محزم بالشميت بحالك. اسمع وجه النحس، الا كانوا دوك البنات ديالك ما قضاو والو، شوف شي طريقه اخرى باش تعرف دوك خياطنا. صافي يا سيدي الله يهنيك. مزيان. هي تنتطرى لك بحال داكشي اللي وقع ليا مع سلوى. شوف اجمي، انا راه بديت كنشك في هذه المهمة ديالك. انت تبدا تراعد عليا عاوتاني، ما عندك فاش تشك، وزايدون حنا مولفين على اكثر من هادشي. ولكن علاش ما بغيتش تتقابل معانا؟ بوعزه بشوية، واش تشوي انا تا انا؟ شوف اجمي، راه كاين واحد هو اللي غادي يفكنا من هاد الحريره. شكون هو؟ عشيري جمال. شكون هاد جمال؟ جمال اللي كنت تكلمت لك عليه، عشيري ديال الحبس ديال الزكي. قول لي فين مشاو دابا؟ ما عارف المعلم، والله ما عارف. ما نعرف المعلم. ادوية وجه النحس، يا كنقول لك تبعهم. ها؟ انا ما بغيتش نتبعهم المعلم. علاش؟ لحقاش عارفهم غادي يجيو يسولوا عليك في القهوة. عرفتي اش غادي يجيك مليح؟ غادي تعرفهم باي طريقه، سمعتي؟ صافي غير كون مهني المعلم، صافي. يلا نوض تقضي شغلك. واخا المعلم هو الاول. باش محزمة عباد الله. هذوك الجوج ما جاوش؟ لا ما بانوش هاد النهار. الو المعلم. ولا إني مغامرة هذه. قول لي يا جمي، اش كيدير هذاك المعلم بوراس؟ تيحرق الناس للخارج. اوه، هي المعلم بوراس يقدر يعاونني نحرق. دبر على الفلوس ونهضر لك معاه. اش جهر لك يا جمي؟ نصدمو. لا خويا، انا برك عليا غير بلادي، ما فيا ما نمشي نتكرفص في بلادات الناس. ما نخبيش عليك يا جمي، انا غادي نحرق، وديك الساعة ندبر على شي قوريه قوقه ندير لاباس ونرجع للبلاد. المعلم حمد، هاد الناس معرفة، وهذا ابو عزه صاحبي اللي كان معايا في الحبس. جاو عندك على المهمة اللي عاد دويت لك عليها. احنا السي احمد جينا عندك باش تعاوننا على واحد المهمة. Oui monsieur, 4 chambres doubles. D'accord. السلام عليكم. اهلا السي النمس. لاباس عليك؟ شحال لاباس؟ ما بانوش هذوك الجوج؟ لا خاي النمس، من الصباح ما بانوا. شوف الا دخلوا خبرني. غير كون مهني، الا بانوا غادي نخبرك. تقدر تقولنا فين نقدروا نلقاو هذا عبد السلام؟ مع الاسف ما كنعرفوش. بلاتي بلاتي، كاين واحد من الرجال ديالي كيعرفو مزيان، هو اللي غادي يقضي لكم الغرض. شكون هو؟ صافي المعلم، هيكون مهني، راه حنا بدينا معاهم باش يعرفوا راسهم مع من، وهذه غير الاولى، مازال عاطي يعطي ان شاء الله. واخا سيدي، بسلامه، الله يهنيك. اجي شكون اللي طرا فيها لي الصابوت هي؟ علاش؟ ما فيهاش؟ هادو راه صحاب دعودنا. صحاب دعودنا يبداو معنا اللعب. ولكن ما تخافش، اللي عنده باب واحد الله يسدو عليه. اجي مسخوط الوالدين، يا قلتي لي صافي، لا ظاهر لي انت ما عندك غرض بخدمة. اتبعهم اتبعهم، الله يتبعك البلا. ايه ورد عليا الخبر، الله يهنيك. توصلوني معاكم؟ تفضلي. ابو عزافي غادي toilette toilette. خالد صاحبي ابو عزة. منى. تشرفي منى. فاش خدامه؟ يعني اش كديري؟ انا طالبه في الكلية. C'est bien, bon courage. وانتم شنو كديروا؟ تجارة، commerce. دابا هي نتوما مرفحين مع راسكم ياك؟ يا تودعينا. يلا بسلامة. تبارك الله عليك. ولكن أرا دوروا معايا. علاش غادي ندوروا؟ أول علاش غادي ندوروا معاك أختي؟ حيت نتوما بزوج مجرمين وتكرفستوا عليا. حنا تكرفسنا عليك. غتمشي ولا غادي نخسر لك كمارتك؟ يلاه سير. ايه اسمع السي خالد، انا راه ما خسره والو، وانت شوف. وعباد الله وعباد الله تقروا على سكتينا هاد القوقه المسخوطه، سكتينا صافي سكتينا. العار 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 العار، تربينا مع دور معاه وفكنا من هاد الحالة. خليها تغوت تما كتبعد عليا. وعباد الله تقرح. صافي هنينا هنينا هاد القوقه هنينا، صافي صافي. العار العار طباك، واش بغيتيني نرجع للحبس؟ شوف اصاحبي هاد الشوهه، شوف الناس كيشوفوا فينا. دور معاه صاحبي. اسمع السي القافز، والله ما تحط 500 درهم يا حتى شوهكم هنا. صافي غير تهني تهني وتبتي. دور معاه صاحبي، بركة من التقريم. دور معاه دور معاه صاحبي. مسحاه مسحاه فيا مسحاه فيا. 500 درهم. على وجه صاحبك انا قابله 500 درهم، ولكن كوكت انا غير انا وياك، والله ما نرخي منك حتى تجبد 1000 درهم. هو صافي صافي الخوادري، الله يحفظك. سمعتي يا الزين؟ صافي الله يحفظك صافي. السلام عليكم. بالسلامة. ايه باش تعرفوا هاد المرة شنو كتهزوا من الطريق. صافي صافي، عجبك هادشي؟ والله يلاه نكملوا خدمة قبل ما نحصلوا شي حصل اكثر من هادي. لا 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 صاحبتي، اش هاد الهضرة هادي؟ هادشي راه مضمون 100%، غير صيفطيها ولا عليك، ما غادي يكون ان شاء الله الا الخير. سمعتيني؟ شوفي صيفطيها كاملة مكموله، فهمتي؟ ايه هي. يلا سلامه. ملي نزلنا من الطيارة لقينا جوج ديال الرجال ومراة ركبونا في واحد الطوموبيل ما فيهاش الزاج. حنا ما عرفناش راسنا فين غاديين حتى وصلنا لواحد الفيلا ودخلونا ليها. صافي صافي ما تبكيش، عاودي لنا شنو طرا من بعد. ملي وصلنا للفيلا لقينا رجال واحد اخرين خداو لينا الباسبورات ديالنا وهددونا باش نديرو الفساد ولا يقتلونا. كي بحالاش هاد الفساد؟ بحال التصاور افلام، وعاد كيديونا لبلايص خاصة. وعرفتي الا مشيت عند البوليس ما نعرف ما نقول لهم، يقولوا هادي راه غير حارقه وكتكذب علينا. وانتي كي درتي تا وصلتي لهنا المغرب؟ انا ملي عرفتهم ناس مجرمين بينت لهم بلي انني قابله وباغيه من قلبي حتى طمأنوا ليا. وواحد النهار هربت لهم، مشيت للقنصليه ديال المغرب، هما اللي عطاوني ورقة باش جيت لهنايا. قولي لي الناس اللي صيفطوك النهار الاول تتعرفي فين ساكنين؟ كنعرف الفيلا ديال المراة السمساره، ولكن الراجل اللي صيفطنا ما بقيتش عاقلة على الفيلا ديالو. خالتي ça va، فين غبرتي انتي؟ غير مع الشغالات. هاد البنت مسكينه بغات تمشي للخارج. ايه مرحبا. ايوا قلتي لها على الشروط ديالنا؟ شرحت ليها كل شيء وهي قابله، انما الفلوس عندها ناقصين. وشحال يمكن لك بنتي تعطي؟ قالت لي سميرة كتحرقوا ب5 المليون، ولكن انا راه عندي غير 2 المليون. قول لي فين كتسكني؟ في نواحي بني ملال. بني ملال يا بني ملال، قال لي عينها سردون وفيها العيون. وهادشي اللي باغا ديري بخبر والديك؟ عندي الوالد ميت والوالدة مزوجه، وهي اللي عطاتني دابا باش نحرك. ايوا واش غادي نقول لك بنتي؟ انا غير وسيطة خير، اما الراجل اللي كيحرق كيطلب 5 المليون، مليون ينطح مليون. شوف اخالتي كتدبري عليها، راه مسكينه يتيمة وبرانيه. ايوا الا قبلت تجلس معانا مرحبا بك، بحالك بحال البنات. انا من جهتي نتهلا فيك، ما يخصك معايا حتى خير حتى تجمعي الفلوس اللي باقيين ناقصينك. قابله نخدم فاش ما كان، المهم نمشي للخارج ونغبر وجهي من هنايا. سميرة. نعم خالتي. تهلاي في اسمك الله. نزهه. نزهه. ايوا لاله نزهه خصها شي نزهه. عري لي بعدا دوك الفلوس اللي عندك حتى تكملي لي الباقي. هاكا. شكرا الله يخليك. يلا معايا اختي. تهلا يا سميرة. واخا. سميرة. سميرة يا سميرة، يا وجه الخير والرباح. هاكي هادو زيديهم على الفلوس اللي في الخزين. واخا. يلا. ايوا ما عاودت لكم يا البنات، عرفتي عبوش دايرة الحملة الانتخابية ديالها اليوم في الحمام. كاينه فاتي؟ ايه كاينه. شكون نتوما بعدا؟ بغينا نشوفوها. واخا سيدي عاينو، انا نمشي نقولها ليها. سمحوا لي. والله قسم الا فلتات ليا، كون صحابني كون راني ترشحت. غير الاصوات ديالكم ناجحة بهم. خالتي خالتي. نعم. هاد واحد جوج درجال بغاو يشوفوك. شكون هما هاد الرجال اللي بغاو يشوفوني؟ ما نعرفت، ولا اللي باين عليهم الوعوريه والقصوحيه. ويلي، ياك ما يكونوا من الخوت. راه باين عليهم بوليس. البنات نوضوا طلعوا للسطح، داك البيت الصغير قطعوا فيه الحس وتخباو. يلا. دخلي. واخا خالتي. يلا يلا. يا ربي السلامة يا ربي. تفضلوا. مرحبا مرحبا، نهار كبير هذا. تفضلوا. مزروبين. سميرة سير بنتي لشغلك. واخا خالتي. اش حب الخاطر الشباب؟ جينا عندك على ود عبد السلام اللي في قنيطره. هي ما جيتوش على قبلي. الله. غير ارتاحي، ما جيناش على قبلك، ولكن باغينك تعاوني معنا وتقولي لنا العنوان ديال عبد السلام في قنيطره. ايه الله عاودي، علاه الا ما تعاونت معكم نتوما مع الحباب بحال وجوهكم عم غنتعاون. غير هو انا راه شحال هادي ما بقيت شفتو وما بقات عندي بيه علاقة. فخبرنا بلي ما بقات بينك وبينه علاقة، كيف ما فخبرنا بانه ممكن تعرفي اي حاجة بغيتي تعرفيها. واخ. هي راه كنتصل بك مرارا وكنلقاك مشغول. الله يكون في العون. لا انا غير بغيت نتاكد، ولكن شكون هما؟ واخا انا غنتصل بك. الله يهنيك. مالك الحاج معاهم كتهضر في التليفون؟ داك السيد صاحبنا اللي في الرباط قال لك دوك الجوج اللي تابعيني وكيقلبوا عليا لقاوهم ماشي بوليس. ماشي بوليس؟ وشكون بغاو يكونوا؟ وراه هادشي اللي مدوخني انايا. الو، شنو؟ ياك المسخوطه ياك؟ ها؟ انت فكيتي راسك وانا بعتيني. والهضره ماشي معاك دابا نتصل بك. الحاج شكون عاوتاني؟ هادي ديك المسخوطه فاتي، قالت لك دوك الجوج اللي كانوا تابعين لي دازوا لعندها للدار وعطاتهم العنوان ديالي. يا قلت لك هذيك ما فيها ثقة، ها هي دغيا بعتك. دابا شنو هو الحل؟ شنو هو الحل؟ الحاج اش كاين؟ كاين حل واحد. اما هو؟ واش هما خويا باش نعرفهم شنو بغاو؟ عندك الحق، غادي نواجههم، ولكن تنوجد راسي. الو النمس، افين كاسي؟ اسمعني اش غنقول لك مزيان. واش كالا جمي؟ عندك غير هاد فاتي تمشي تقولها لعبد السلام ويتخبى علينا. الا تخبى عنا نسولو شي حد لقيناه في الدار. ومهمة واعرة هادي، داكشي علاش حتى واحد ما زدتها. نديرو اللي علينا والكمال على الله. انا اليوم فرحانة وما قداني فرحه، حيت عاد يجيو عندي شي ناس classe، وبغيتكم حتى نتوما تكونوا classe وتحمروا ليا وجهي. غير كوني هانيه خالتي وعوبلي علينا، غادي نحمروا لك وجهك. وكاينه مسالة اخرى، بغيتكم تهلاو ليا في نزهه، راه مسكينه يتيمة وما عندها حد. ها سميرة شوفي شكون سمعتي نزهه ولا لا؟ انتي سمعتي على ودنيك، ها وصلت عليك الدريات غادي يدوك يخدموك معاهم، وعرفتي واحد الخدمة غادي تعيشي بها معززه مكرمة، غتجمعي قد هكا ديال الفلوس، اش قد هكا، ولكن كي خصك تكوني classe. ان شاء الله. خالتي. نعم. هادي واحد المراة وبنتها بغاو يشوفوك. شوفوني؟ ما قالوش علاش بغاوني؟ لا، ولاني كيبان ليا بلي من دوك الناس اللي باغيين يحرقوا للخارج. ايوا سير قول لهم يدخلوا. صافي تفاهمنا، ها انتم تحشموني، تبتوا وحصنوا وعرفوا كيفاش، ها ما نخافش عليكم، راكم تربيه سيديه زعما، كاينه ولا لا؟ مرحبا. لاباس عليك؟ الله يبارك فيك. سمحي لي لاله ما داش مني قلة الصواب، راه غير سمعت بنا كي تتساعدي البنات باش يخرجوا لبرا. شكون اللي قالت هذا الكلام؟ قالتها لي واحد البنت سميتها سهام، كنتي ساعدتيها باش خرجت للخارج. سهام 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 خالتي هذيك ديال سيدي سليمان اللي كانت عطاها غير الضحك. عاد تفكرتها. ايوا واش غادي نقول لك الحبيبة، الخارج ولا صعيب ولا كيعض، وانا غير وسيطة خير، والناس اللي مكلفين بهذا الشيء كيطلبوا 5 المليون، مليون انطح مليون. 5 المليون؟ واخا انا غادي نقولها لباها. خذي راحتك. حتى وحده فيكم ما تحرك. سيري حلي لهم الباب. مالك اختي ياك لاباس؟ اش كاين اش واقع؟ انا غادي نقول لك دابا اش واقع. تعرفي ما تحرك فيكم؟ حنان مفتشة الشرطة، سي جلال ضابط الشرطة القضائية. البوليس. الله يا ربي الله، كلشي درت بحسابه الا هاد النطحه ما درت بحسابه. اسمعوني مزيان وانتبهوا، غير تشوفوهم فرشخوهم شي تفرشيخه ما تحنوش منهم. ويلي حاج حماقيتي، كيفاش غادي نفرشخوهم؟ بغيتي تقتلهم لينا هنا؟ بغيتي دير شي فضيحة؟ لا لا، هذا شغل الرجال. عرفتي اش غادي يجيك مليح؟ طلعي تنعسي عافاك. هيا طالعه. رومبو انت غادي تمشي تركن مور الباب. يلا النمس وكون راجل. شوف ملي تحل الباب خليهم يسبقوا هما الاولين وبدا تفرشخ. يلا واخا المعلم. اخرج. السلام عليكم. مرحبا. السلام عليكم. مرحبا. جايين عندك باش نسولوك تبغي تصفي علينا. فاش غتسولوني؟ انا شوف، انا رانا مريض وضرب لي بالك. انا فاش غتسولوني اسيدي؟ فاش على الحرج السمسار اللي كان في سلاو وخدا قهوة هنايا واللي هي دابا ديالك. لا لا، هذاك الحرش على السمسار ما شحال هادي، والقهوة انا شريتها من عند مرتو، ايه، وصلحتها وبدلت ليها السمية. هادشي اللي فين لقاو مرتو دابا؟ قالوا لي راه كتسكن في مهديه، ولكن راه واحد السيد عنده ال pâtisserie تما هو اللي يوريكم فين كتسكن، والله العظيم. لا على قوق. اشكال جمو، انا راني تخربقت، خصنا ندي فولا ولا باس. فين بغيتيني نديك؟ كاينه واحد الحفرة واعرة فيها الزدحه بالبيان، نمشيو. يلا. الله على راحة. ايوا دابا عاد غنخدمو مزيانه. الحاج، فين غادي ندوز شهر العسل؟ السعودية. اللي حب قلبك. ايوا مالك. غادي نبرعك. شكون اللي كيدوق؟ تكون غير شي وحده من البنات اللي غادي نصيفطهم للخارج. ايوا نوضي شوفي شكون. نوضي. عبد السلام. عبد السلام؟ ايه عبد السلام. كاين ها هو عبد السلام. فين هو؟ عبد السلام. شكون اسيدي؟ شكون؟ هو عبد السلام. تبارك الله تبارك الله. انت اللي تيسميوك عباس الملقب بالقرع. انا ما سمنيش عباس، انا سمني عبد السلام. عبد السلام، ونسيتي المغامرة اللي دوزنا انا وياك في الشمال، ياك عييتي ما تهرب منا، وفي الاخر انت حصلتي. ديو. ولكن اش درت؟ اش درت؟ لا اش درت؟ لا عبد السلام، اش درت؟ لا عبد السلام، عبد السلام، لا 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 عبد السلام، لا لا. ما تصورش خالد شحال عجبتيني. حتى انت عجبتيني، خضرتي معايا الفلطه. وكون ما كانش ديك الفلطه كاع ما نتعرفوا على بعضياتنا، او لا؟ عندك الحق، ما تكون محبب العداوة. ودابا غادي نوض ندوش باش نحيد عليا العرق ديال داك الشطيح. حتى انا غادي نتربط بتدويشه. وسبق انت وانا نعوم من بعد. لا لا، نفضل انت دوزي الاولى. The ladies first. Okay. صحاب. الله يعطيك الصحة. عرفتي دابا عاد حسيت بعضامي خفيفو عليا. ايوا نوضت انا نخفف عظيماتي. يلا. هوبلا. يا صافي قررتي؟ هادشي اللي عطا الله. داعي معايا اخويا خالد وسهل عليا الله في هاد الحرقة. الله يسهل عليك. عندك نسى جمك؟ ما تقولهاش يا صاحبي، انت راه ماشي جمي. ترى الخوادري ديالي يا صاحبي. والله الا حتمتك. قول لي غادي تعاود ترجع لخدمتنا الا ساليتي هاد المهمة؟ تعرفنيش عزيز عليا الحلال، وما عندني السي عمر باش يدبر عليا في شي خدمة مزيانه عنده في الشركة. ما تخممش. حفظك بالسلامة. هي هذه سيدي. متأكد؟ هي. لا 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 شكرا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كنقلب على السيدة أمينة الوردي. علاش سيدي كتسول فيها؟ بغيت نتكلم معاها في شي موضوع كيهمها. هي انا. انت يا مرت السي علال الحاج السمسار ياك؟ الله يرحمه. هي انا. علاش هاد الاسئلة سيدي؟ لا عندي لك شي موضوع كيهمك بزاف، الا جات على خاطرك واش ممكن ندخلوا للداخل؟ الحديث طويلة. لا الا سمحتي. واخا سيدي تفضل. تفضل سيدي. شحب الخاطر. نقدم لك نفسي بعدا. كاينه اسم ديالي خالد من الدار البيضاء، والسي عمر صيفطني باش نقلب عليك. شكون هاد السي عمر؟ الا سمحتي شوفي هاد التصويره. عمر الشرقاوي. عمر الشرقاوي. السلام عليكم سيدي. وعليكم السلام. الله يخليك سيدي، بغيت نشوف السي عمر. السي عمر انا مشغول وما مسالي شيء. ولكن انا بغيتو ضروري. الله يخليك سيدي عافاك. وصاني لالا باش ما يدخل عنده حتى شي واحد. ولكن انا راه كيعرفني، ولا قلتي لي عليا غادي يجي يشوفني. سميتك؟ سمي امينه الوردي، غير قول ليه السمية وما تخافش. وصاتني ناديه باش ما يدخل حتى شي واحد حتى تجي هي. ما يمكنش. انتي يا قلت لك ما بقاش ترجعي لهنا، وقلت لك بلا السي عمر ما تلاش باغيك، واش فهمتي؟ الله يخليك ناديه، راني حامله منه، بغيتو يعرفها. حامله منه؟ بركة من الكذوب، وسيري قلبك على شي حد اخر تلصقي فيه. عافاك ناديه، راكي وليا بحالي، ساعديني الله يخليك ناديه. شوفي والله ما تقطع لك السي عمر الا حتى نقتلك، وانت راكي كتعرفيني مزيان وكتعرفيني اش كنسوى. انا مزوقه فيك ناديه، انا مزوقه فيك. شوفي شوفي كنوعدك، غير خليني نشوف السي عمر ونقول ليه على اللي في كرشي ونمشي بحالاتي. عافاك بس عملني، بس عملني. شفتي عمر نساك وحالفه باقي يشوفك، وهو اللي وصاني نجري عليك. ايوا سيري عطيها باتساع وتحرك انت، جري عليها. اسمع انت، الا مشيتي حتى قلتي شي حاجة للسي عمر على هاد امينه هادي راني غادي نخليه يجري عليك. لا لا ما نقول له والو ان شاء الله. وراك عارفني اش كنسوى وعلاش قاده. حقيقة. ملي جرات عليا ناديه ما لقيت لا حنين ولا رحيم، ما كان عندي عند من نمشي من غير على الحرش، حيت كيجيني من العائلة. وملي جيت لقيت مرتو الله يرحمها ماتت، استرني وعطى سميه البنية اللي ولدت، والحق يتقال. كان كيعاملها مزيان وما عمرو حسسها بلي ماشي باها ولا. الله يرحمه في هذا النهار. الله يرحمه. علاش صيفطك دابا السي عمر تقلب عليا؟ الحق بغا يدرك داكشي اللي فات، اعترف بالغلط ديالو، داكشي اللي كنت عامله به. بلي كنت كنتكرفص انا والبنت فين كان؟ كان مع لاله ناديه وخليه معاها. سي عمر معذور، ناديه كانت مسيطرة عليه ومسيطره على كاع جميع الخدام اللي كانوا معاه. انا عارفه. حتى تزوجت به، ومنين مات في accident بالطوموبيله ديالها عاد باش عرف كاع داكشي اللي كانت مخبيه عليه، ومن جملة ما عرف الحمل ديالك والمجي ديالك عنده. الاحساس خبرو بكلشي، حاول يقلب عليك بلا فايده. واحد النهار بالصدفة تلقى بصاحبة ناديه المقربة لها بعد ما رجعت من الخارج، هي اللي تكلمت ليه عليك وعلى السي علال وعطاتو العنوان ديالو. هو عنده دابا شي وليدات؟ لا، بعد ما مات ناديه ما تزوج ما دار ولاد. الله يدير لي فيها الخير وصافي. دابا لاله امينه بنت سي عمر فين هي؟ هذيك بنتي انا، ماشي بنت سيك عمر. البنت خدامه في القنيطره. اسمح لي ما قصدتش، ولكن كيف ما كان الحال خصها تعرف الحقيقة ديال باها وتمشي تشوفو. كي غندير؟ غير قول لي كي غندير. البنت ما عارفه حتى شي حاجة وما عمرني قلت ليها شي حاجة. كي غندير؟ ملي غنبدا ليها واش غنقول ليها؟ يا رب نجي حتى لدابا عاد نقول لها جي رباك. كي غندير ليها كيف؟ الحقيقة ما كتخباش وكتفرض راسها، يعني ما اش من حقيقة خرجت لي على حياتي. هاد الحقيقة خرجت لي على حياتي. معليش نخليك ترتاحي شوية حتى نرجع عندك من بعد ونلقاك تكلمتي مع بنتك باش نديكم بجوج عنده. واخا، الله يدير لي فيها الخير. هادي تاخدها ولا تخليها؟ لا خليها عندك، خليها عندك. نعم. منى، امنى فيقي، يلاه نوضي فيقي. جيتي من الخدمة؟ شحال هادي الساعة؟ هادي راه 12:30. نوضي تهزي حتى لهنا تبقاي هكا. واش ما خايفاش شي نهار يتكرفس عليك شي حد وعاد تولي ضيعانيت بصح؟ ما تخافيش على اختك، شتي الرجال ولاو بحال الخاتم في يدي. غير بقاي كتخرفي حتى لشي نهار طيحيني في شي حد ويتكرفس عليك. الو، مام انا دابا في الخدمة ويلا غادي نخرجوا. كيفاش؟ ولاش بغيتيني؟ واخا واخا واخا، انا غادي ناخذك ونجي لعندك. يلا بسلامه، باي. كون جاتني تشوف هاد الخدمة الزينة ديالك. ما عندها ما تجي دير. شتي هذيك بغات غير الفلوس. هاد العشية نمشي نشوفها ونرجع غدا. عندك تنسي حقك في الكرا ديال الدار. لا لا صاحبتي ما ناسياش. سيري بعدا صوبي لنا غير شي كاس القهوة. الله يرحمك الوالدة. القهوة القهوة، انت فين ما تهضري غير القهوة. هادشي كله واقع وانا ما فراسي خبار. ما كنت بغيت نقول لك والو، ايديك تخايفه عليك. ايه ودابا عاد جاية كتقولي لي انا راه بنت الحرام وماشي بنت على الحرام. لا بنتي لا، انا مسوكه فيك. لا لا انت ماشي بنت الحرام، باك معروف. علاش غتكوني بنت الحرام؟ علاش؟ حياتي كنقسم لك بالله ما عمرني عرفت شي راجل بنتي من غير باك وعلى اللي رباك. كنقسم لك بالله بالله بنتي بالله. عافاك بنتي انا مزوقه فيك. منى منى منى. حلي الباب شوفي شكون كيدق. هذا راه غير واحد المسكين. اجي بنتي عطية واحد شوية الخبز كرمه هو عندي هنا. اجي صافي راه مشى. واجي بركة من العكز. وغير خليه كيدق حتى عيا وراه يمشي بحالو. وزيدو راه مشى. يلا مازال كيدق ما مشى شي. سي خالد مرحبا. تفضل. لاباس عليك؟ الحمد لله. تفضل. مرحبا بسي خالد. ربي يخليك. مدرة جات البنت ياك؟ ايه جات وراني عاودت ليها كلشي. حياة اجي يا بنتي اجي. زيد بنتي ما تحشميش زيدي. هذا هو السي خالد اللي صيفطو با كيقلب عليك. هذا هو اللي جا من عند با؟ اي هذا هو السي خالد. قلتي لي هادي بنيتك مسكينه اللي خدامه في قنيطره ياك؟ هي هادي. كنشوف حبيبتي شحال معذبة مسكينه. مسكينه تمارة ياك؟ الله يكون في عونك يا منى. لا سميتها حياة ماشي منى. تصحاب لي سميتها منى. والمهم انا غادي نمشي نوجد لكم واحد الكاس داتاي. شنيوله الشفاره حصلتي دابا ياك؟ بركة من العياقه، واش باغي تفضحني مع الوالدة؟ دابا من هادشي كله ما عندكش رغبة تشوفي باك؟ وعندي رغبة وباغا نشوفو، ولكن كيفاش غادي نتقبل راجل غريب ما عمرني ما شفتو؟ غير غادا تشوفيه وتعرفي عليه غادي يدخل لك لقلبك. السي عمر من النوع اللي داغي كيرتاح له الانسان. هو مرفحش شوية ولا مزلط بحالنا؟ طاح الحك وصاب غطاء. وخلي بركة من الالغاز، هضر معايا شوية. good good باك مرفح مزيان وعايش مع العاقه عباد الله. صافي فهمتي هاد ال langage؟ بعدا غير ينقذنا من هاد التماره اللي حنا فيها. من هاد الناحية غير تهناي، غادا تعيشي عيشه اخرى، غادا تنساي المآسي ديالك كلها، غادا تنساي حتى الوجه اللي غادي معاك دابا. خالد ما تقولش هاد الهضرة، انت راك وليتي بحال واحد من العائلة. شوفي هاد الشعر كي حرقتيه كله بسيشوارات شتي؟ صافي صافي انا صفيت. قولي يا خالد علمتيه بلي حنا جايين؟ لا بغيت نخلي ليه مفاجاة. خالد بابا كي داير في وجهه؟ باباك زوين بحالك. بصح هي دابا انا كنشبه ليه. الو ايه سيدي انا كنوجدو دابا. واخا كلشي واجد. سي عمر bonjour، صيفطوا لنا l'ambulance دابا عافاك la société عمر and Co 20 بولفار عبد المؤمن premier étage، ما تعطلوش عافاك. خالد واخا ندير هاد الموسيقى كتعجبني. Bien sûr. اللي تمنيتها قبل ما اشوفك واستنيتها، ليلة الحب. السلام عليكم. وعليكم السلام. كاين سي عمر؟ لا سيدي، سي عمر ما كاين شيء. فين مشى؟ سيدي جاتو ازمة قلبية وداوها سيدي la clinique. الله اكبر، الله اكبر. اش من clinique؟ clinique العياشه سيدي. شكون سيادتكم سيدي؟ حنا اصدقاء ديالو. لا حول ولا قوة الا بالله. مالك خالد؟ شنو واقع؟ باباك داو la clinique. مالو ياك لاباس؟ اش وقع ليه؟ جاتو ازمة قلبية. هنا فين باب العريس؟ نعم مثلا ما خرجش الطبيب. Bonjour docteur. Bonjour. الله يخليك، بقات الحالة ديال سي عمر. العملية نجحات بخير وعلى خير، ما عندكم علاش تشوشوا. سيدي الله يجازيك. سلام. Merci docteur. سلامة. ميرسي.